كانت مباراة زوينة الصراحه، كان score متقارب، الخصم كان خصم صعيب. الحمد لله تمكنا من الفوز مرة اخرى، و hard luck لنادي سلوان. وكنبغي نهدي هذا الفوز لجميع طاقم نادي المولوديه، وكنشكر الدراري على هذه القتالية ديالهم مرة اخرى. كنشكروا الجماهير الوجديه اللي جات اليوم في هذه الامسيه الرمضانية باش تشجعنا. الحمد لله استطعنا الفوز في هذه المقابله، الجولة ما قبل الاخيرة 3-1. بالنسبة للشوط الثالث كانوا بعد العياء على اللاعبين، الحمد لله قدرنا نداركوا الموقف ورجعوا في المباراة. كنهديو هذا الفوز للمكتب المسير والطاقم التقني، وان شاء الله نحاولوا الجولة الاخيرة باش نفوزوا في المقابلة باش نتاهلوا ان شاء الله مباريات السد.